سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كيف ما تشوفوا هنايا غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا لي طرسات سامبل. دونك هادو بحال هكذا، هذا اللي تنوريكم فيه دابا هذا تريكو كبير. انا غادي نديرو اليوم باش نوريكم لو بوين اون هيد باند. دونك غادي نديرو باندا بحال ديك النهار، سوف ديك النهار درنا غير وحده، درنا غير هادي الوسط كبيره. من دابا غادي نديرو هكا لي طرسات على طول الدوره ديال الراس بحال هكذا. غادي نحتاجو لي زيغوي لا لين. دونك هاد لا لين هادي سي تريكوت نورمالمون اون 4 6. انا اختاريت اليوم دي زيغوي نيميرو 5 et demi، دونك هادو 5 ونص. دي زيغوي دوبل بوين تاع طرساد ولا لين ديالنا لي خاصنا. دونك غادي نبداو على بركه الله. هنايا انايا مونطيت 16 ماي، دونك 16 ماي هنايا عندي، و غادي نبداو نتريكوتيو لو بروميير ران دو ماي à l'endroit. لا ماي الاولى ها لا ماي الثانيه، دونك à l'endroit. عاوتاني نجيبو الخيط القدام وغادي نتريكوتيو 3 ماي à l'envers. Trois mailles à l'envers, 6 les mailles à l'endroit, trois mailles à l'envers, et 2 mailles à l'endroit. السطر الاول هو هذا، غادي نقلبو. ودابا غادي نتريكوتيو لي ماي كيف ما هما. دونك on va tricoter les mailles comme elles se présentent, c'est-à-dire les mailles en droit غيكونوا en droit, les mailles envers غادي يكونوا envers. sauf les mailles جوج الاولين وجوج الاخرين، هادو ديما غنتريكوتيهم à l'endroit، ديما القدام. دونك دابا 2 mailles à l'endroit، ها هما هادو كيف ما تشوفوهم تيبانوا على لوندروا. فاش راه كنت شرحت لكم كيفاش تعرفوا وديروا الفرق بين دي ماي اندرو ودي ماي انفير. هاد لي ماي هادو هنايا تيبان تبان لكم واحد الطفيره، شفتوها هادي ولا ان في، باش يبان لكم ان في هنايا راه اندرو. دونك دابا غادي نديرو 3 ماي اندرو، وفاش يبان لكم هذا الخط هذا هكا داير سي لانفير. دونك 6 ديال لي ماي à l'envers. Trois mailles endroit وجوج الاخرين ديما قلت لكم à l'endroit. Le troisième rang, c'est la même chose. On va tricoter les mailles comme elles se présentent. Donc le جوج الاولين ديما à l'endroit. علاش ديما à l'endroit؟ حيت هما اللي غادي يشدوا لينا لو هيدباند باش ما يدورش. 3 mailles à l'envers، واحد جوج ثلاثة، 6 mailles à l'endroit. 1 2 3 4 5 et 6. 3 mailles à l'envers, deux mailles à l'endroit اللي تيبقاو في الاخر كيف ما قلت لكم، جوج الاخرين وجوج الاولى à l'endroit. دابا شحال درنا هنايا؟ درنا 1 2 3 سطور، غنزيدو 4
هنايا عاوتاني 3 à l'endroit، جوج 3 à l'endroit، هادو à l'envers نقلب وندير à l'envers، دونك 1 جوج 3 4 5 6 دابا حنا في l'endroit du travail ودابا غنديرو لا بروميير torsade. دونك on va tricoter حتى لهنا باش نوريكم 2 mailles en droit 3 mailles envers ودابا غادي ناخدو هادي دونك ليغوي ا torsade غادي ناخدو 3 ديال لي ماي. لا torsade غنديرو فيها 6 ديال لي ماي، دونك 3 غنتريكوتيهم، هادي غنديروها لقدام. ensuite on va tricoter les 3 mailles suivantes هادو، ها 1 جوج 3 هادو ما نساوهمش نردوهم بلايصهم، دونك 1 جوج 3 et on va les tricoter. هنايا غير بشويه باسكو تكون الخدمه مزيره، سي نورمال حيت لي ما يبدلنا لهم كاريمون البلايص. ها جوج وها 3. دابا غنديرو 3 ماي à l'envers، 1 جوج وها 3 et 2 mailles en droit الاخرين. دابا جوج القدام à l'endroit et maintenant comme toujours on va tricoter les mailles comme elles se présentent, c'est-à-dire 2 mailles en droit هنا 3 petits. Ça se présente comme ça, donc c'est à l'endroit. Quand ça se présente comme ça, c'est à l'envers. Et on tricote les mailles comme elles se présentent. Donc 1, 2, 3. هذا الظهر ديال الخدمة هي هادي. Les mailles اللي بدلنا لهم البلايص هما هادو. On tricoteهم à l'envers, pardon. D'abord 3 mailles à l'endroit et avec les 2 mailles qui restent toujours à l'endroit. غنبقاو خدامين بحال هكذا حتى نوصلوا، حيت لا torsade درنا فيها 5 غران، دونك حتى نوصلوا لو 10e غران عاد نعاودو نقلبو باش نوريكم كيفاش. ها نتوما البنات دابا درت 10 ديال السطوره، ها هو لو 10e غران اللي غادي نديرو دابا. Deux mailles en droit, 3 mailles envers, donc 3 مقلوبين. et maintenant غادي ناخدو هادي ليغويا torsade وديما القدام. الا بغينا بحال هاد لي torsade هادو سي torsade سامبل تتسمى، هادي يا اما ديما القدام يا اما نديروه ديما اللور، ديما بحال هكذا اولا ديما القدام. شوفوا نتوما وعلى حسب شنو بغيتو. on va tricoter 3 الاخرين، وهادو اللي كانوا الاولين غيوليو هما الاخرين.
2 mailles à l'endroit. شوفوا دابا لا طوغسه تسدات وهنا غتبدا اون طوغسه واحده اخرى. دونك هنايا خاصنا نتريكوتيو 10 ديال لي غون. درت اون طوغسه هنايا فيها 10 غون باش تبان محلوله اكثر، حيت تقدروا ديروها مسدوده غتكون هذه صغيره، غتكون دايره بحال هكذا وتكون صغر. لان بغيتها تكون محلوله كبيره بحال هكذا درت فيها 10 غون. ودابا غنبدا لي 10 غون ديالي. هانتوما البنات شو دابا بانت لا طوغسات مزيان. ودابا عاوتاني دونك قلت لكم هنايا تريكوتيت 10 ديال لي غون، 10 ديال السطوره. وهنا غادي نبداو نديرو لا طوغساد واحده اخرى. deux rangs à l'envers, deux mailles à l'envers, 3 à l'endroit. ودابا ثلاثة نديرهم لقدام، نتريكوتيو الثلاثه الاخرين اللي غيوليو هما الاولين، وهادو اللي كانوا الاولين غيوليو هما الاخرين. سي تو سامبلومون صا. وغادي نبقى هكذا ندير 10 ديال السطور اخرين، نبقى هكا حتى نكمل الدوره ديال راس كامله باش نعاود نخيط. هانتوما البنات شفتوا دونك درت معكم 3 طوغسات. دابا غادي نكمل الدوره ديال الراس وغادي نوريكم كيفاش غيجي لو هيدبام ديالنا. هنا البنات درت الطوله اللي غادي تخصني، دونك هنايا على حسابكم نتوما. فوالا
دابا جو في غاباتخ لي ماي، غنحيد هاد لي ماي هادو من لي بي ديالي. اخر غرزه على هاد الشكل تتم. حتى نخصص لكم فيديو كامل على كومون غاباتخ لي ماي، كاينين بزاف ديال الطرق. هذه طريقه البازيك. تنتريكوتي اون ماي وتنرجعوا هذه on la glisse par dessus. on tricote une maille، ناخذوا لا ماي اللي قبل وتنرجعوها من فوق منها وهكذا حتى ما تبقى لينا غير وحده، وتنحزموها. شوفوا تبقى لينا غير وحده. هنايا غادي نقطع الخيط. وغادي نحزمها. شفتوا؟ غادي نلاقي دابا طروفه بجوج. هانتوما البنات شفتوا كي تيجي زوين بزاف، تري تري جولي، تري سامبل، وديروه كاكسسوار في شعركم. فوالا، نتمنى تكون لا فيديو ديالي خفيفه عليكم وتكونوا استفدتوا شي حاجه فيها. ما تنساوش تابوناو لاشين وديروا جيم لي فيديو. سلامه، ونتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله.